نحب العباد تحكي على الفن نتاعي plutôt، خاطر معناتها انا من الناس اللي نحب نعمل حاجات جدد، حتى على مستوى الغنايه ولا الكليب ولا اي حاجه، نحب ديما نخلق حاجات جدد. donc si ça amuse aussi les gens، pourquoi pas. انا انسان نحب برشا l'ouverture، نحب برشا نحل افاق جديده، نحب برشا من ال richesse كما قلت انت المتواضعة اللي عندي نتاع موزيكا ونتاع الانماط الموسيقية اللي تعلمتهم، من ال pop لل rock لل opéra لل jazz، الكل عندي شوي، عندي فكرة عليهم شويه. donc خلتني نلمهم ونخلق style نتاعي. الحمد لله ممكن فقط فما ناس راهو يقعدوا بال 20 سنة باش يلقاو style. انا اللي عليا نخلق حب ونعطي حب للناس اللي يسمعوا فينا، ونكون honnête قبل كل شيء، ونكون معناتها honnête صادق، نكون généreux زاد، نعطي برشا حب للناس، لبلادي قبل كل شيء، وبعديك للعرب وبعديك للعالم. هذيك انا مسيرتي. انا نحب spectacle نتاعي يبدا فيه danse. انا تعلمت زاد ال danse spécialement راهو ال spectacle des pas مش صعب bien sûr، mais تعلمت les portés مثلا باش نلقاو حسن دوسي معناتها ي danse ويهز، فما une danseuse باش نهزها هكا نعملها quelques portés، تعلمتهم rien que باش لل public نتاعي باش يتفرج على حاجة spectaculaire. انت قبيلة تحكي لي على الاوبرا وعلى الجيتار وكل شيء، انا في ال spectacle نتاعي لميتهم الزوز، عملت ال mise en scène وال personnage، وفما un décor، فما كرسي كبير احمر باش يتحط ونبداو نمثلوا انا avec les danseuses et tout ça، وفما الموسيقى نتاعي اللي باش تسمع guitare électrique، تسمع ال batterie. انا من الناس اللي ما نحبش نعمل حاجة élitiste برشا ونبعد على ال public. déjà l'opéra من الحاجات اللي خلوني نقرب اكثر لموزيكتي، خاطر l'opéra quand même معناتها موزيكا élitiste quand même، يتفرجوا عليها الناس هكا بالقاعدة وكل شيء. انا نحب les jeunes والكبار والصغار وتطاوين وتوزر وتزاير ومغرب والعالم العربي الكل يتفرج على حسن دوس.